أهله وأولاده، وأنفق ماله وحلاله، وتجشم المشاق لأداء فرضه، حري به أن يبذل وسعه وجهده في طلب فقه حجته ومعرفة صفات أدائها وشروط إجزائها وما يجب لإتمامها وإكمالها، ومعرفة كيف حج سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم القائل: خذوا عني مناسككم، ليؤدي فريضته على وفق الكتاب والسنة، ويحظى بشرف المتابعة ويفوز بالرضا والقبول. ولا يسأل الحاج عن أمور حجه إلا من يثق في دينه وأمانته وعلمه، ولا يستفت مجهولا أو غريبا لا يعرف أهليته وقدرته وتمكنه. وعلى العلماء والفقهاء أن يعقدوا الدروس والحلق ومجالس الفقه والذكر في أشهر الحج، ويعلموا الناس فقه المناسك وأحكام الحج وآداب الزيارة، ويؤدوا زكاة علمهم وفقههم. تفقه فإن الفقه أفضل قائد إلى البر والتقوى وأعدل قاصد، هو العلم الهادي إلى سنن الهدى، هو الحصن ينجي من جميع الشدائد. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والبينات والعظات والحكمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، وأنفس العلوم وأجلها قدرا علم التوحيد، وهو الفقه الأكبر، سماه بذلك الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى. وإذا أردت من العلوم أجلها نفعا وأزكاها وأعلى